Voilà، السلام عليكم جماعة الخير، مرحبا بكم في الفيديو الاول في هذه la partie 8، هذه اللي قلنا نخلوها juste la simulation، veut dire même ومن بعد نحبوا نزيدوا d'autres schémas ولا نديروها في la partie 8، veut dire 8 1، 8 2، 8 20، 8 42 et cetera. ال but تاعي اليوم ان شاء الله هو نديرو un démarrage direct. في un démarrage direct واش يكون عندي؟ يكون عندي un disjoncteur magnétothermique كيما هكذا، ولا يقدر يكون porte fusible هكذا. ومن بعد juste تحته يكون عندي un contacteur، ومن بعد كي juste تحته راح يكون relais thermique، ومن بعد يجوني هادو نقول لهم les borniers، ومن بعد كيجي الموتور. هذه c'est la partie puissance، c'est la partie puissance. من بعد منا عندي la partie commande. La partie commande باش نتفاهموا مليح، انا الا كان عندي ال contacteur، الا كان le contacteur la bobine تاعو 220، تصلح لنا هاد الحكايه، puisque عندنا هنايا disjoncteur phase neutre 220، ماشي مشكل. Mais الا كان عندي هنايا la bobine تاعو 24 فولت مثال AC، 24 volts alternatif ولا 24 volts DC، لازم تكون عندنا يا اما transfo اللي حبينا نخرجوا بال alternatif، يا اما alimentation لازم نحطوها هنايا. علاش alimentation؟ الا كان عندك مثال 24 volts DC، كيفاش تجيبها؟ لازم تكون عندك une alimentation باش تخرج 24 DC. Très bien، تفهمنا على هذه الحكايه هذه وشفناها في la partie، الحكايه هذيك تاع circuit de puissance، circuit de commande، صح. انا pour l'instant راح نخدم 220 باش ما نكسرش راسي بزاف. Donc disjoncteur 220، arrêt d'urgence، كي نضربها يحبس لي كامل ال circuit، دوك نشوفوها كيفاش. وهذا شنو؟ Bouton poussoir، نعبزو باش يطفى الموتور. وهذا bouton poussoir كيف كيف، نعبزو باش يشعل الموتور. هذا contact fermé وهذا contact ouvert d'ailleurs، وهذا contact fermé. وكاينه واحد الحكايه دوك نزيدو نقصروا عليها ان شاء الله. نبداو بسم الله، نروح ال logiciel تاعنا. هاوليك، اول حاجه دائما كي نبدا les armoires تاعي ولا toujours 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 نبدا ب la partie puissance. نروح source، ندي source triphasée نحطها هنايا. لازم نقلبوها، نروح édition، نسيليكسيونيها. الا ما خرجتلكش هذيك لازم تكون sélectionnée، سيليكسيونيها. ومن بعد juste تحتها عندنا porte fusible، porte fusible، porte fusible، هادوما. ندي porte fusible، راك تشوف التصويره تاعو، d'accord. ماشي لازم هذا parce que هو هكذا، هذا ما تخلعكش، c'est sectionneur porte fusible هذا. Mais الا ديت حاجه صغيره مثال ماهوش مشكل، ça dépend le moteur، ça dépend la valeur تاع ال courant اللي راه ياكلها ال moteur. Porte fusible، source. واش عندي تاني؟ نروحو contacteur، باش الا راني دايرو في favoris هنايا، sinon نروحو نجيبوه. هاوليك هنا contacteur، هذا c'est un contact. هاوليك contacteur نجيبوه. وحاجه اللي نحبك تفهمها، les symboles، رد بالك على les symboles. هاوليك شوف مليح، نص دويره تاع les symboles. Juste تحت ال contacteur واش يجيني؟ يجيني relais thermique، le R يجي من تحت R، voilà، ها هو relais thermique، voilà هكذا باش نقدروا نكابلوه. تحب نديرو les bornes، تحب ديرو les borniers هادوك ولا ما ديرهمش ماشي مشكل، parce que حنا رايح نسيميلي. نقلبو عليهم هنا، مثال borne، borne ما عندهم حتى معنى في la simulation، puisque هكذا. هاي ليك هدايا، remarquez borne simulable، بديت الاحمر ياخ، d'accord. ديت هدايا لا très bien. دينا borne simulable. واش يخصنا؟ يخصنا الموتور، يخصنا الموتور، يخصنا الموتور. نروحو اس، وين راهو le moteur؟ هاوليك الموتور. روح هادو كامل ماشي simulables، ما تشوفهم يدوروا. هذا moteur deux vitesses ما نسحقوش، moteur monophasé لا لا، moteur rotor bobiné لا لا، moteur triphasé، نشوف triphasé لا، هذا لازم له couplage، هذا كيف كيف لا لا. اما لا ندو هذاك الفوقاني، هذا ماشي هذا، هذا moteur triphasé. بسم الله نجيبوه لهنا. Est-ce que ça va؟ هذه la partie puissance هكذا كيما رانا دايرين هنا هكذا. Disjoncteur magnétothermique, حنا درنا الهيكلي fusible, ومن بعد درنا contacteur, relais thermique, les bornes, ومن بعد الموتور. راح واش يخصني؟ خصني برك raccorder هنايا هكذا، راكورديهم. حاجة كاع العيانه في الحكاية في schéma appliqué هي تقعد تراكوردي هكذا. كاين d'autres logiciels يجيبهم في ثلاثة على ضربه. ما على باليش les versions جدد est-ce que كوريجاو هاد الحكاية ولا لا. هنايا تقعد toujours تحوس على le plus هذاك، ومن بعد une fois يخرج لك le plus le plus le plus ما كاش. ما حبش يخرج هنا كاع le plus هذا. Voilà نجيبو هنايا ومن بعد voilà نجيبو هنا voilà. ماذا بيا نعاود نرجعو لبلاصتو. Voilà voilà هكذا خير. Est-ce que كملنا la partie puissance؟ Oui هكذا كملنا كامل la partie puissance. Donc هاد le contacteur هدايا ما يتغلقش، لازم حتى نبدلو la commande تاعو، في la bobine تاعو لازم نعطو لها 220 هكذا صح. اي نكملو دوكا. خصنا la partie commande. La partie commande نروح دوكا. خصني استغفر الله. قبل هذا كي خصني source، خصني source monophasée. Voilà هذه نحطوها. تخصني دوكا تك نروح نشوفو arrêt d'urgence. ندوها، ندو arrêt d'urgence. مور l'arrêt d'urgence faites attention، هذا ما حطيتوش شباح، هذا relais thermique. رانا متفاهمين بلي عندك 95 96، هذا ال contact هذا 95 96 لازم تجوز عليه كي تخرج من l'arrêt d'urgence، لازم تروح 95 96، c'est contact fermé. نروح نقلبوا عليه ال contact هذاك تاع relais thermique، contact relais thermique. لا لا هذا ouvert، هذا fermé، نديه نجيبو هنايا. ومن بعد juste تحتو نشوف le bouton poussoir، bouton poussoir. هذا ouvert، هذا fermé، بصح normalement يجي rouge. D'accord هذايا ال ouvert. ومن بعد واش خصني؟ خصني la bobine. Bobine رد بالك لازم تكون 230. تشوف هنا KM، puisque هذا KM نديها 230. واش يخصني دوكا؟ يخصني ال raccorder. Bon هنايا ما درناش حاجة اللي هي disjoncteur هذاك. هذه la source لازم ندير disjoncteur باش نبروتيجي. Soit تحب، كاين ناس يديروا disjoncteur، ولا تحب دير porte fusible تاع 1 امبير 2 امبير هكذا، des fusibles باش يبروتيجي لك la partie commande. صح اخويا. نروحو protection، protection باش نشوفو disjoncteur. ما عنديش هنايا في ال favoris، sinon تلقاها في protection. Lampe لا لا. نروح نعاود نغلق هادية protection. ها هي protection. نهبط نشوفو حاجة semilable. Disjoncteur tripolaire لا لا. هذا similable bipolaire oui، نزيدوه في ال favoris. لا لا ماشي ثلاثة، وراه هذا نزيدوه في ال favoris وندوه، هذا ندوه لهنا زوج، هذا نسوبريموه. Bon كي تسوبريمي sélectionner تولي لك هكذا خضرة. عندك bon تحب هنا effacer la sélection تسوبريميها، يا اما في ال clavier تاعك هي عندك supprimer، تحب تكليكي عليها تسوبريمي. D'accord ماشي مشكل. نجي هنا نغلق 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 ونزيد نغلق هنايا، ومن بعد نزيد نغلق هذا. نحب نجيبو هذا لهنا، نجيبو هكذايا هكذا ماش تمشي لي. شوف هكذا ماش تمشي لي، علاش؟ Puisque هنايا ماش مغلوقه، même تغلق شوف la phase mais neutre ماهوش مغلوق ال neutre. Donc لازم عليا نعاود نغلق هنا، نغلق هنا. Installation, نغلق هكذا. Hop. واش يخصني دركا؟ شوف كي نغلق هكذا le bouton poussoir هذا نابيي عليه، نابيي على le bouton poussoir، ال moteur راك تشوف فيه راه يدور وكاين حتى الحس، كاين حتى الصوت، puisque تقدر هنا في les préférences عندك الصوت هكذا، راك تشوف هنا le son، تحب تنحي تحب ديرو فيديو تسمع حتى الصوت تاع الموتور كيفاش يدور. Mais هنا عندي مشكل واحد اخر، راك تشوف ال contacteur، ال contacteur كيفاش يتغلق، كي نابيي هنايا فيديو تكسيتا la bobine هادي، وهاد la bobine هي اللي تغلق لي ال contacteur. Ça va d'accord. Mais المشكل رد بالك هنا كي راك تابي على ال bouton ال vert هذا، تابي عليه يشعل الموتور، راك تشوف tant que راني شاد بيدي هكذا، نحي يدي يحبس، نعاود نابي يشعل، نحي يدي يطفى. ايه والحل كيفاه؟ الحل كيفاه؟ انا ماذا بيا نابي مرة واحدة هنايا الموتور يقعد شاعل حتى نطفيه منا من الروج هذا. D'accord. كيف نديروها هذه؟ هذه يقولها ال maintien، يقولها ال maintien. كيفاش نديرو ال maintien هذا ولا l'auto-maintien؟ نعاود نولي mode édition، نروح نعاود نشوف مليح هنا وراه ال contacteur هذا. في ال contacteur حنا واش قلنا هنايا باش تشوفوا مليح؟ هذا ال contacteur هذا premier plan، voilà هكذا باش نشوفوه. نحب نزيد لك حتى هكذايا باش تشوفوا مليح. في ال contacteur واش عندي هنا؟ عندي هادوما قلنا ندخلو فيهم les phases، phase 1 phase 2، قلت لك phase 2 ندخل la phase 1 تخرج منا، la phase 2 تخرج منا، la phase 3 تخرج منا. هذا 13 14 c'est un contact ouvert parce que كاتب لك NO normalement open. هدايا وقتاش يتغلق؟ نهار اللي تكسيتا la bobine، هذا ال contact هذا يتغلق كي تكسيتا la bobine. Veut dire حنا واش رايحين نديرو به؟ شوف هاد العفسة l'auto-maintien، نروح هنا وين راهو contact، normalement اللي ديتها déjà من قبل، normalement fermé، نسحق normalement ouvert، oui هذا نحطو هنا. شوف بالعاني ندير غلطه، كاينه غلطه، باش ومن بعد نكوريجوها. نجيب هذا هنايا très bien. هنايا même لو كان نروح نسيميلي، même راح نسيميلي ندير simulation، نغلق même نسيميلي، hop يقعد لي نفس المشكل، يقعد لي نفس المشكل. علاش؟ Puisque هذا ال contact هدايا S1 ما راهوش تاع ال contacteur KM1، même لو كانت دير KM2 مثال ولا ما راحش يقراه. Donc حنا باش نديرو l'auto-maintien واش يخصنا؟ يخصنا هذا يكون اسمه KM1، veut dire باش نقولوا بلي تاع هذا ال contacteur. نروح هنا au lieu S هنا، شوف هذه هنايا نرجعها KM، numéro تاعو KM1، puisque هنايا عندي juste un contacteur، normalement c'est bon KM1 هكذا. هنايا نعاود نولي la simulation، ندير هكذا نغلق، hop c'est bon، appui وحده خلاص راني نحيت يدي. دوكا هنا شوف كيفاش ولات هنا 13 14، شوف ال courant كيفاش يمشي هكذا. Même هاد ال contact هذا راهو ouvert ما عندوش مشكل، puisque le courant راه comme si درنا pont صوتاها هاد le bouton vert هذا comme si تصوتا. Donc لو كان نفتح منه خلاص، parce que نحيت l'excitation هذا يعاود يولي بلاصتو يتفتح هكذا. كي نابيي هنايا نابيي يتغلق هاد ال contact، parce que راني نكسيتي هذا ال contacteur يتغلق، وهاد le contact كيف كيف يتغلق 13 14. Donc باقي شوف conception، شوف حتى 13 14 هادية هنايا راك تشوف هنا 13 14، تقدر تكون 23 24 هادي ما تهمنيش، 33 34 ماهوش مشكل، parce que كاع c'est des contacts ouverts. انا اللي يهمني ال numéro 1، يهمني ال numéro، يهمني ال numéro. Veut dire لو كان ندير مثال 2 هو واش راح يفهم ال logiciel؟ يفهم بلي c'est un contacteur 2، un deuxième contacteur. راك معايا؟ شوف هنا لو كان مثال هكذا 2 وندير، راك تشوف هاد la flèche هادي نكليكي عليها هنايا عطاني واش ولا لي KM2. هنايا ما راحش تصرى لي l'auto-maintien. شوف لو كان هكذا hop مازال عندي مشكل تاع l'auto-maintien. مازال عندي المشكل تاع l'automaintien. لازم هذا يكون KMA باش هذا يتيكسيتا، كي تيكسيتا la bobine تاع هذا يتغلق لي la partie puissance وتتغلق معاها هاد ال contact ouvert 13 14. نعاود نولي لهنايا، نسميها، وين راه هدايا؟ سيليكسيونيه، نعاود نرجعو on اكسبتيه، نفاليدي le choix تاعي. خلاص، كي نروح نسيميلي، c'est bon، يغلق لي هكذا، c'est bon. هنا عندي l'automaintien، منا نطفي، منا نشعل، وهذه هي l'arrêt d'urgence. même لو كان تحب تعاود تولي دوكا ما كاش، puisque l'arrêt d'urgence راهي مفتوحه. ان شاء الله دوك هذا اول فيديو في la simulation. درنا démarrage direct، تعلمنا les composants simulables و les composants ماهمش non simulables، تعلمنا الحكاية هذه تاع l'automaintien، شفنا l'arrêt d'urgence et cetera، تعلمنا حاجات. انا دوك المرة الجاية ان شاء الله، هذا اخر فيديو في اليوتيوب اللي راكم تقدروا تشوفوه في اليوتيوب. المرة الجاية رايحين نتعلموا امور اخرى، راح نسيو نديرو deux sens de rotation وتشوفوا الموتور، ومن بعد عندنا نديرو ان شاء الله d'autres démarrages، نديرو démarrage statorique، نسيو نديرو un autre démarrage اللي حبر بي، بالك نديرو étoile، triangle، اللي حبر بي ان شاء الله. فيديو نسحق ندير 3 ولا 4 فيديو باش تميتريزي مليح هاد logiciel SchemAppliC. Donc نتلاقاو، الناس اللي راهم يتبعوني على le site تاعنا، نتلاقاو في الفيديو 0802، deuxième vidéo تاع la simulation في le site تاعنا هكذا، الناس اللي راهم abonnés. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.